إضفاء النزاهة، الوقاية خير من العلاج موحدة، وأملنا وطموحنا نتعداو سنوات ممكن أنهم يكونوا يعني في إطار خطة. احنا نبشر المتربصين اليوم باش لإضفاء النزاهة والشفافية والمساواة لولوج الطلب العمومي، تشجيعا لشبابنا قمنا بهذه البوابة. البوابة هذه ما يعني se substitue pas aux dispositions réglementaires الناس اللي دير في الجرائد، لكن في الماضي واش شفنا les pratiques في الماضي؟ الاعلانات تكون بعض الجرائد يعرفوها شبابنا. إضفاء الشفافية، البوابة هذه بوابة موحدة تكون فيها جميع الفرص، les appels d'offres، les consultations، même les petits achats. الباحث هذا يحوس بالولاية، يحوس الفرصة، مع إعطاء الأولوية للشركات الناشئة والمصغرة أيضا والمبتكرة أيضا.